بنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال. اليوم جيت وجبت لكم فيديو جديدة بموديلات جداد كيف ما كنعودكم دائما على الجديد والحصري عند قفطان يسرى. هذه جلبه البنات deux pièces، واحد la couleur اللي هي فنه corail، والقفيطين ديالها درناه في ال noir. هانتوما جاية vraiment غزاله وراقيه كتحمق. هانتوما la finition، ما نقولش لكم كيفاش دايرة الخدمه، اكثر من رائعه، شي حاجة vraiment اللي رائعة وراقيه. اللي زوين في هاد les deux pièces، كيف ما كنقول لكم دائما، كنقدروا نلبسوا القفيطين التحتاني هكذا نستقبلوا به الدار في الضيف هكذا في الدار، اولا نخرجوا به على اساس انه جليليبه بلا قب. تيجيو كيحمقوا. القفيطين لتحت راه طويل وجليليبه قصيرة عليه شويه، جاية vraiment زوينه. la coupe المخزنيه كيف ما كنقول لكم دائما ما كتراسيش la taille، كتلبسها السيدة اللي ضعيفة والسيدة اللي عامرة، كتجي vraiment اكثر من رائعه. دوري نشوفوا القبيب ديالها. هانتوما شوفوا الجلبه كيفاش دايره، الثوب مطلوق وطيح غير بوحديتو، vraiment جلبه كتحمق و la couleur اكثر من رائعه. دابا حنا داخلين على فصل الربيع، هاد les couleurs راه كيتلبسوا على طول العام، شي حاجة اللي indémodable، كنلبسوها في الصيف وكنلبسوها حتى في الربيع، شي حاجة vraiment زوينة ديال tous les jours، نتعرضوا بها، نخرجوا بها، نستقبلوا بها الضياف. الا عندنا شي événement هكذا في الدار بلا ما نتقلوا كنلبسوها الجلبات، كيجيو فنين ورائعين. اللي بغات شي حاجة البنات تواصل معايا عبر الواتساب، سكريني الموديل اللي عجبها، لان كل موديل وثمنه، ونقول لها الثمن ديالو، نصيفطوا لها حتى الباب دارها، التوصيل داخل وخارج المغرب. واللي باقي ما دارت abonner دير abonner و like وتبارطاجي مع الاهل ومع الاصدقاء. نتمنى يعجبكم هذا الموديل وندوزو الموديل اللي تابعو. البنات شوفوا لي عاوتاني هاد الجلبه حتى شحال كتحمق. شوفوا لي la couleur bleu ciel كيفاش جات عاطيه مع ال noir، vraiment رائعة وراقيه. هادي راه دوزناها لكم الاولانية، راه بحالها كانت في ال corail وهادي في ال bleu ciel. هانتوما كيفاش عطى ال bleu ciel مع ال noir، vraiment جليبه اللي غزاله وراقيه وكتلبسيها بوحديتك، ما كتلقيهمش هاد الجلبات في الاسواق لانهم مخدومين باللمسه ديال قفطان يسرى، شي حاجة vraiment اللي اكثر من رائعه. كما قلت لكم الخدمة متقونه غزاله و la finition اكثر من رائعه. جليبات اللي هما راقيين كتلبسيهم بوحديتك، ما كتلقيهمش في الاسواق، شي حاجة vraiment اللي شيك و original، لا من ناحية الخدمة ولا les couleurs ولا اللمسة ديالتنا. واللي بغات شي حاجة كيف ما قلت لكم مرحبا بها، تواصل معايا على الواتساب، la livraison داخل وخارج المغرب، الاثمنه راه جد مناسبه. ولا عجبتكم la vidéo ديال اليوم و les modèles، ما تنساونيش من ال partage ومن التعليق الزوينين ديالكم اللي كيشجعونا باش نحطوا الجديد والحصري عند قفطان يسرى. ندوزو الموديل اللي تابعو. البنات شوفوا لي عاوتاني الموديل تاع هاد الجلبه شحال كتحمق، غزاله واكثر من رائعه. الفوق ديالها في ال noir هانتوما، وخدمناه ب le jaune et le vert، ودرنا ليها القفيطين ديالها التحتاني fleuri. نشوفوا القفيطين، هانتوما القفيطين fleuri، جات vraiment كتحمق، راقية وشي حاجة اللي هي chic original. واللي زوين في هاد الجليلبات البنات اللي كنقول لكم deux pièces، راه القفيطنات التحتانيين ديالهم كنقدروا نلبسوهم يعني بوحدهم، تقدري تخرجي به اولا تقبلي به الضياف. ها نتوما بالكميمات ديالو غزال تيحمق، يعني بحال الا عندك جوج جليلبات، اولا تخرجي به هكذا مع بليغة ولا مع des sandales، بحال لابسه شي جليبه بلا قب، وكتعاودي تلبسيه ثاني مع جليبتو هكذا deux pièces. vraiment شي حاجة اللي راقية وشيك، وكتلبسيها وانت فرحانة بحال لابسه une petite robe، كتلبسي جليبه مرتاحة وساهله في اللبسه. هانتوما كنديروا حنا جليلبات، يعني جليلبه مغربية بلمسه عصرية، باش كنشجعوا جميع الفئات يلبسوا الجلابه، وهكذا كتكوني راقية وانيقه ومميزه. و les pièces ما كنعاودوهمش يعني داكشي كتير، كنعاودو كل بياسه بوحديتها بطريقة مختلفة تماما باش كتكوني مميزة ولابسه جليبتك بوحديتك. الفصاله la coupe كيف ما كنقول لكم دائما كنبقاو في la coupe المخزنيه اللي هي indémodable، وكتبين السيدة راقية وانيقه، كتجي vraiment زوينة وشيك. وهاد الجلبات كيف ما كنقول لكم راه ثاني في اللبسه ديال tous les jours، كنتعرضوا بهم كنخرجوا بهم، كيجي vraiment راقيين ورائعين. اللي بغات شي حاجة تواصل معايا عبر الواتساب، كنديروا livraison داخل وخارج المغرب، الاثمنه راه جد مناسبه. كتسكريني الموديل اللي عجبك وكتصيفطي لي في واتساب، نقول لك le prix ديالو، لان كل جلبه والثمن ديالها، ونصيفطو لك حتى لباب دارك. واللي باقي ما دارتش abonner دير abonner و like وتبارطاجي مع الاهل ومع الاصدقاء. ما تنساونيش من التعليق الزوينين ديالكم اللي كيشجعونا باش نحطوا لكم الجديد والحصري عند قفطان يسرى. نتمنى يعجبكم هذا الموديل وندوزو للموديل اللي تابعو. البنات، شوفوا لي عاوتاني هذا الموديل شحال جاي كيحمق، اكثر من رائع. جليلبه ديال النمر، اللي عاشقات الثوب المنمر. يعني حنا النمر كنخدموه بواحد الطريقة اللي كتكون راقية ورائعه، كتجي غزاله وفنه. هانتوما جليلبه ديال النمر، من القدام فيها النمر. دوري نشوفوا الكميمات ديالها حتى هما منمرين. هانتوما، والظهر النمر، pardon، هكذا كنيس النمر كاين في الظهر، والقبيب درناه noir بالشوشيه. هانتوما جاية vraiment راقيه، شي حاجة vraiment لي originale. كيف ما كنقول لكم، اللمسة ديال قفطان يسرا بوحديتها، يعني الموديل تاعنا باينين، تيجيو vraiment زوينين وراقيين. حنا جلبه درناها مع des talons، اللي خداتها تقدر ديرها مع بليغة ولا مع شي حاجة plate، كتجي فنه غزاله. هانتوما جليبه ديال tous les jours، الخدمة تاعها اكثر من رائعه، la finition غزاله، يعني شي حاجة اللي متقونه اللي ما كتلقيهاش غير عند قفطان يسرا، شي حاجة اللي ما دايراش في الاسواق نهائيا. هانتوما اللي بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا. كيف ما كنقول لكم، تواصلوا معايا بالواتساب، راه كنخلي لكم numéro التليفون. la livraison داخل وخارج المغرب، اثمنه جد مناسبه. كتسكري الموديل اللي عجبك، تصيفطي لي في واتساب ونقول لك le prix ديالو ونصيفطوه لك حتى لباب دارك. نتمنى يعجبكم هذا الموديل وندوزو الموديل اللي تابعو. البنات، شوفوا لي عاوتاني هذا الموديل تاع الجلبه شحال كتحمق، اكثر من رائعه. جلبه في ال noir وخدمناها ب l'orange. هانتوما جاية vraiment راقية ورائعه، يعني جلبه ديال tous les jours، شي حاجة اللي تلبسيها وانت مرتاحة بحال لابسه une petite robe. جلابه يعني مغربية بلمسه عصريه. راه قلت لكم كنحاولوا نديروا الجلابه المغربية بلمسه عصرية باش جميع الفئات يستافدوا من الجلابه ويلبسوها وهما مرتاحين. هادو راه ساهلين في اللبسه، تيجيو فنين، جلبات اللي هما روميين، التويب تاعهم غزال كيحمق. هانتوما من اللور simple ومن القدام هانتوما فيها des motifs وخدمناها ب l'orange، جات vraiment رائعة كتحمق، الخدمة متقونه و la finition اكثر من رائعه. كما قلت لكم، هاد الجليبات راه غزالين، اللي خداتها كتلبسها وهي مرتاحة فيها، يعني ما كتلقايهمش دايرين في الاسواق. هذه اللمسة الخاصة بقفطان يسرا، حنا كنديروا جليباتنا، يعني كنخدموهم بيدينا، شي حاجة اللي حصرية وراقيه، لا من ناحية الاثواب ولا ال mariage ديال les couleurs ولا الخدمة ولا la finition. نتمنى يعجبكم هذا الموديل وندوزو للموديل اللي تابعوه. هذه خدمناها ب l'orange وغادي ندوز لكم جليبات بحالها نفس الموديل مخدومين بلوينات وحدين اخرين. نتمنى يعجبكم هذا الموديل وندوزو للموديل تابعوه. البنات، ها نتوما شوفوا لي عاوتاني الجلبه شحال كتحمق. كيف ما قلت لكم، راه كنخدموا كل جليبه بطريقة مختلفة باش ما كتجيش بحال الاخرى. الاولى دوزناها لكم ب l'orange، هاد الثانية ب turquoise، جات vraiment زوينه. ها نتوما فيها الخراط في الجناب، نشوفوا الخراط في واحد الجنب، واحد الجنب simple، واحد الجنب فيه الخراط. ها نتوما، وعندها القدام ديالها قصير واللور طويل على القدام. ها نتوما كتجي vraiment فنه. كيف ما كنقول لكم، كنخدموا شي حاجة اللي هي عصريه، جلبه المغربية بطريقة عصريه. ها نتوما شوفوا لي الموديل كيفاش داير. الخراط درنا غير في واحد الجنب، واحد الجنب لا، خليناه simple. ها انت باش كتلبسي جليبتك كتكوني مميزة بها، ما دايراش في الاسواق نهائيا، شي حاجة اللي هي originale و chic. ها نتوما وندوزو الموديل اللي تابعو. البنات، شوفوا لي عاوتاني نفس الجليبات اللي دوزت لكم، هذه مخدومة ب le jaune، جات كتحمق. هانتوما شوفوا le jaune كيفاش عطى مع ال noir، جات vraiment زوينه. جليبات اللي راقيين وهماويين، شي حاجة اللي كتلبسيها بوحديتك، ما كيلبسها معاك حتى شي حد اخر. هانتوما كتقدري تلبسيهم مع des talons لا مع بليغات اولا مع des sandales plates، يجيو فني. كيف ما قلت لكم، هاد الجلالب ديال tous les jours كتلبسيهم. دابا عارفين راه حنا في رمضان يعني وفصل الربيع، كتبغي تلبسي شي جليبه اللي هي خفيفة وتكوني مرتاحة فيها. هانتوما la finition كما قلت لكم اكثر من زعما vraiment شي حاجة متقونه، الخدمه، les couleurs، تويبات، كلشي تبارك الله ما شاء الله غزال. والجليبات راه داويين على راسهم براسهم، يعني كتحيري اشنو غادي تاخدي، يعني كلشي les modèles واعرين وزوينين وراقيين، شي حاجة vraiment لي chic و originale. اللي بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا، تواصل معايا عبر الواتساب. la livraison داخل وخارج المغرب، الاثمنه راه جد مناسبه. كتسكرين الموديل اللي عجبك، كتصيفطي ليه في واتساب، كنخلي لكم numéro التليفون وكنقول لك le prix ديالو، لان كل جلبه وثمنها، وكنصيفطها لك حتى لباب دارك، واللي ما شريت نزل. نتمنى يعجبكم هاد les modèles وندوزو الموديل اللي تابعو. البنات، شوفوا لي عاوتاني هاد الجليبه شحال كتحمق، غزاله. جليبه في البيض، التويب ديالها broderie. هانتوما خدمناها باللوينات، درنا ليها الكميمات ديالها évasé. هانتوما والفوق ديالها بالفتيحات، درنا ليه فتيحات كبار، ودرنا تحتها قفيطين في البيض، قميص ماشي قفطان، باش ما يقولوش لي لا راه ماشي قفطان. جاية vraiment كتحمق. درنا معاها بليغة في ال blanc. راه البليغة للبيع والجليبه حتى هي للبيع. المهم الجليبه بثمنها، واللي بغات هي البلغه بوحديتها. هذه بليغة بلديه في البيض زيوانيه بحال دوك اللي كنديروا في الصفر، زيوانيين بلاغي بلديين. هانتوما نقرب لكم باش تشوفوها، vraiment كتجي كتحمق. هانتوما جليبه غزاله، la couleur تاعها فنه، الخدمة غزاله، تويب ما نقولش لكم عليه، vraiment شي حاجة اللي زوينة وراقيه. راه البيت تيجي غزال، غير زعموها البنات على اللوينات. هانتوما مع البليغة ديالها جاية vraiment كتحمق، بليغة بلديه زيوانيه، جليبه broderie. نقرب لكم باش تشوفوا التويب كيفاش داير. هانتوما vraiment شي حاجة اللي شيك وراقيه و originale. ها هو قفيطي لتحت، غادي نوريكم القميص تاعها لتحت. المهم نتمنى يعجبكم هذا الموديل، واللي بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا، تواصل معايا عبر الواتساب، كنديروا la livraison داخل وخارج المغرب. الاثمنه راه جد مناسبة. القبيب هانتوما بالشويشيه، كتسكريني الموديل اللي بغيتي اللي عجبك، كتصيفطي لي في واتساب، كنخلي لكم numéro التليفون، نقول لكم الثمن ديالو لان كل موديل والثمن ديالو. واللي ما شريت نزه، واللي باقي ما دارتش abonner دير abonner و like وتبارطاجي مع الاهل ومع الاصدقاء. كانت هذه اخر جليبه في هذا la vidéo ديال اليوم، اخر موديل. المهم غير تسناوني، راه غادي نحط لكم هذا الاسبوع فيديوهات جداد، موديلات جداد، نتمنى يعجبوكم. غادي نوريكم القفيطين ونرجع. ها نتوما على القفيطين ديالها، القميص اللي كانت لابسه تحت الجلابه ال broderie. ها نتوما شوفوه كيفاش مخدوم، التويب تاعو غزال، غير القميص بوحدو راه جا كيحمق. ها نتوما غزال هكذا تلبسوه في الدار بوحديتو، تلبسوه تستقبلوا به الضياف هكذا في هذا رمضان اولا في العيد، تيجيو غزالين وفنين. نتمنى يعجبكم هاد les modèles، تعجبكم la vidéo ديال اليوم. ما تنساونيش من ال partage و les likes والتعليق زوينين ديالكم باش تشجعونا نحطوا لكم الجديد والحصري عند قفطان يسرى. بسلامه عليكم.